طيب شوفوا لا شو امك صديق ها؟ تبكتكتن. حلو. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map، واليوم معي ريان وفايروس. ريان محمد، hi ريان، محمد فايروس. ايش رايكم يا عيال بالمايك جديد؟ يعني طبعا اسم ال mic mic HyperX، مو باعلان قد ما انهم اعطوني واحب اشكرهم. بس يقول welcome to the OG death run. OG ايش معناها؟ old game، يعني ال map 12 level. حلو، اتوقع زي وجهي. درعم احنا وراك ان شاء الله. اي تعالوا اصبر خلينا نخلص ال level ذا. الو هذا مات والله من اسمه، والله من اسمه. خلينا نشوف. كويس الفدا والله محازم مليان. طيب شوفوا لا صديق. وش ذا الطبه وش ذي؟ اقل واحد يدفع للي يفوز، okay؟ يعني اذا فاز هو ما يدفع شيء. انا الحين خلصت المرحلة الاولى، بس تبون نحسبها ولا ما احسبها؟ نحسبها يعني. يلا okay، اقل واحد هو اللي يدفع المبلغ، هو $100. شرطه؟ انا واضح $100 في جيبي ان شاء الله. طيب انا ايش فيه هذا؟ okay خفت من المبلغ. انت ثاني واحد ولا ريان ثاني واحد؟ بسرعة. انا ثاني واحد. ريان، انا ثالث واحد. يا رب ريان نفسي انت. okay بيني وبين ريان الحين، انا اول ولا انت اول؟ انت اول. 6 انت؟ اوه 10. انا زيك الحين 6 6. هذا ايش فيه هذا؟ يلا هذا انا لا طب القهر. يعني انا ادفع $100 واحد الحين. انا ادفع $100، هو يدفع $100، يعني 50 50 اذا فزتوا علي. okay اذا تعديتوني، يعني اذا صرت اخر واحد انا. ريان let's go. ها يسموني ريان ما بات ترى. اذا الحين من يبدا اول واحد؟ انا وصلت اول واحد فبمشي اول واحد. okay تفضل. كل level يحسب نقطة. الحين انا اخذت نقطة الاولى، بعدها اذا وصلت انا اعلى النقاط، مثلا ال map عبارة عن 12 level، اذا وصلت 7 نقاط خلاص اضمن الفوز، فهمت؟ فما ادفع شيء. اذا انتم تعديتوني كلكم يكون كل واحد $50، يعني مثلا محمد مركز ريان مركز ثاني، انا الثالث، okay ادفع كل واحد $50. خلاص سام. شوف شرد اول واحد. اي لاني وصلت اول واحد. بيض الله وجهك، النقطة الثانية. بيض الله وجهك. كفو محمد. يا عيال خلاص ما في فلوس شباب، عادي ما ادفع؟ عادي ما ادفع؟ لا ما في عادي ما ادفع. والله يا عيال حظي مغيس. يا هو ايش الكذب والاحتياطي هذا؟ احتياطي؟ ادرعم الحين ولا اوقف؟ لا لا قلنا خلاص كل level يبدا، يعني الحين انت تمشي اول واحد، فهمت؟ okay نط على الثالثة بسرعة، نط على الثالثة، 1 2 3 نط نط. يلا ها روح. اقطع ام بالله القوة يا عيال، اقسم بالله العظيم حسيت نفسي امين ورب الكعبة. اقول سري بس. يلا الحين امشي. اي امشي وانا بعدها بمشي. اصبر. اي ما وصل اخر واحد يبغى يمشي. okay يا ربي. okay الو خلصت level شباب، بغيت اطب في level ثاني. الحين 2 1. okay الله فوق بس. لا والله مو بس. شفت راسي بس. يلا الحين انا اول واحد، بعد شو اسمه فايروس. يا ساتر يا ساتر يا رب، يا ساتر يا رب، يا رب تطيح. 3 1 0. القم يا لي ما في فايده. اصبر اصبر شو مشينا؟ انا امشي اول واحد. طيب يلا لوراك. هو يمشي احنا وراه. يا طيب يا طيب ما تخلصون قبلي، اصبر. عشان كذا اكون اخر واحد. لو لو يوه لو يا الغبنه. damn ايش صار شباب؟ ايش صار؟ okay 4 1 0. يا ساتر وش وين اروح؟ اصبر يا هنا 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 في المربع ذا. لا لا طيب العيد فرحة. لا حد يجي، لا لا حد يجي، قعدوا ببيوتكم. لا حد يجي، لا حد يجي. ايوه صبر صبر. وين اروح بعدها؟ صبر صبر. اخر والله تروح. لا اصبر يا صديق اصبر. اقطع شكله، اقطع من الحرق يا حرق. لا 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 يا الغبنه، لا لا. ايش وصلت السوداء؟ وصلت، دخلت عند الفخ. لا سلوم وصل، سلوم وصل. لا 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 والله ما وصلت. لا ريت سلوم قاعد يخش. ليش قاعد يسوي؟ خلاص طحت ترى يا سلوم، المفروض تسوي respawn. حاول يطلع ما هو قادر. وين لا الفتحة؟ لا بلا غش، بلا غش يا سلوم، خلاص. respawn respawn يا ما مت والله ما مت. لا برضو خلاص كذا انت طحت. انا عارف ما مت، انا زيك علقت قبل في المرة الاولى زي كذا. قسم برب الكعبة اني غلطت والله يا اخي. ايه ريال قتل جبل، ايش فيه؟ والله بالقوة وصلت، والله بالقوة وصلت يا رجال. قاعد تسلق الجبل والله. سري والله العظيم ما تفوز والله ترجع. قاعد تسلق الجبل والله وصلت، والله قاعد تسلق الجبل، قاعد تشوفك يا ريان، لا تكذب. بلا ظلم واحتيال يا اخي. كيف الحال؟ انا وصلت، وصلنا مرحلة جديدة يا سلوم. مو بتسلق الجبل من تحت، تعرف اللي يرقاها رقي كذا بالقراب. لا شو اسمع، هو شوف الصدق، تبغى الصدق؟ ايوه زحلقت انا من فوق، وصلت وزحلقت. درج حلو. يعني بس اجرب المرحلة دي لانه انا وياك وصلنا اول ناس. الله الله يهديه يا اخي، المشكلة الناس يطولون عند بليس على طول جاء. ها؟ انا اول. طيب ما خلنا انا اول. طيب ارجع، انا اول، انا جبت اول. دور مال امبوز ايش في؟ انت يا اخي وشو انا اول؟ خلاص يعني شوف توني عايش. بيض الله وجهك. صعبة ذي والله، صعبة والله. سلوم شحيط شحيط هذا وصل له. شحيط توي نطلع يا عيال، انا قاعد اطير. يا وصلت معي، وصلت معي. اكثر من الحظ. لا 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 لا، هذه يبيلها، ما يبيلها نطه ذي. ما يبيلها نطه. حلو دقيقة. الله وصلت له. توي مرزبن. وصلت للثالثه. ها يا عيال قسم برب الكعبة ايش صاير؟ انا اللي خمق شوي وما رجعنا لورا. okay خلصت ال level. 5 خلصت ال level؟ 2 0. ها نحسب له نقطة يا محمد ولا لا؟ اوه بس بتحذف علي نقطة اذا. لا لا سهالات سهالات. يوه كيف كذا؟ هي دي قواك العقلية. لا يوصل. يا ربي وصلت عندي قبل الأخيرة. تكفى يا ربي يا حبيبي، يا ربي يا حبيبي. okay okay سجل نقطة. ها؟ لمين؟ سجل نقطة. انا وصلت معه. وصل قبلي بثانيتين بس. يمين بالله جامد ذا. كيف؟ بس المس هذا يروح. هلا في الحركة. اصبر يا صديق خلينا نحتري ريان. بس اجرب. وصلت. اتحرك. سلوم سلوم لسه ما مشينا. ها؟ هذا مرة متحمس لسه ما مشينا. يا عيال والله اني غشيت، والله طالعوا فوق، طلعت السقف، والله طلعت. تعال ممكن تجي يا سلوم؟ والله شوف يعني يوم وصلت طم القهر. شيك شيك. هنا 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 ينبوظ. 2000 years later. ايوه يقطع ام القهر يا عيال. خلاص لا لا والله ما تساعدني. لا يقطع ام الحالة يا عيال. الله يا ربي يا عيال هذه شلون هذه؟ لازم نطلع هذه يا ساتر. اوه يا الهي يا ريان. طيب بعدها وصلت. يعني نلف يسار ولا ايش؟ لا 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 يا اخي انا سريع بزيادة وش ذا؟ يا عيال قسم بالله الصدف على صوره. يا ساتر يا ربي. اوه الامبوز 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 بعد. لا اوف وصل سلم مرة الخامسة يا طيب. لا يوه يا عيال يو ساتر يا ساتر خلصت. قسم برب الكعبة انه صعب. انا بكمل الليفلات اللي بعدها يا عيال لان انا الحين فايز. وصلت كذا اكلت فخ. يا ساتر هذه كذا نيون الى متى؟ وش اللي على اليسار؟ قاعد اناظر شيء. okay. لا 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 لا، هذا وش يا عيال؟ تكفى وصلني. يا ساتر يا ساتر. اوه يا عيال يقطع ام الصدف يا عيال قاعد يصير. okay في افخاخ هنا، حلو حلو. بعدين نطه. okay انا هنا فهمت. في افخاخ بعد، حلو. لا شكله فخاخ بعد. okay. كالعادة. افخاخ كالعادة تكفون. يا ساتر فخ هنا، والله العظيم توني انتبه. okay شفت. okay level 11، هذا ايش يسوي هنا؟ طيب hunting، نذبحه بس. ها؟ ما اموت، ما اموت من ال RPG. What انط يعني. طيب اوه لا تقول لي وصلني، تخيل وصلني بال RPG يقطع ام المرحلة تصير. اقسم بالله صح. بعدين كذا. الغبنه الصدق. Damn يا عيال المرحلة، damn يا المرحلة. والله انت على طول دعست. اللي بعد هذا وشو؟ اخذ rift يعني. Okay بعدها كذا بس. Okay قاعد تشوفوا ال zone يا عيال. يا ساتر يا ربي، والله جريت به. الخامس السادس، نط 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 على ذي المرحلة. ايش بعدين؟ Run into wall. Okay GG. خلصت؟ اي والله خلصت يعني. خلصت ال map. خلصت ال map يا ساتر. GG. Consider using code VSL او كود صعب ناب يعني. ال map حسبنا الله ونعم الوكيل. كذا حلو بس يقهر في نفس الوقت. ال level ذاك ينرفز والله يقهر، بس انه والله العظيم تصميم والليفلات خرافية. عموما حسبنا الله. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. لا تنسون زر ال like، قنوات الشباب في ال description، mention ريانز فايروس، اضغط عليه وديك قناته. بس اشوفكم على خير، سلام.